والله قعدنا الصبح عشان الطيار الروسي عم يضرب عنا. ايه تهجرنا من بيتنا، جينا من بيتنا على تلبيسي ونفس القصف ونفس الضرب، وطيار الروسي مبلش ضرب وعم يذبح بهالعالم وعم يقتل بالعالم. شايف جينا لهون قعدنا بهذا البيت، تركنا دير بيوتنا وجينا لهون قعدنا بهذا البيت. لا في طراريح لا في غرض شي، حدنا انغرضنا من عند العالم.